السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. تحية لكم الخوت كاملين. اللي عندي شي سؤال مرحبا مرحبا يخلي لي في commentaire، كنجاوب جميع الخوت. واللي بغى شي حاجة مرحبا وألف مرحبا. بالنسبة للخوت كما كتشوفوا الفوق عندنا الطابلة بلاكار ديال الكوزينة إن شاء الله، الفوق مبني والتحت مبني، إلا الصنادق اللي تحت ال potager الفوقاني غيكونو كاملين مغلفين من الداخل. الخدمة زوينة ونقية. نصيحة الخوت، الدراري باغيين يتعلمو تعلم شي حاجة زوينة ونقية، شي حاجة عصرية، بلا ما تبقاو الخوت تخدمو بال type carré. مثلا ال type carré مبقاش ديك، مثلا ديك خدمة قديمة شوية. خدم بال 25 مثلا بال type، واخا تخدم بال type ديال 40، ديما ال forme كتبقى على برا مزيان، ولكن من الداخل ما كيجيش fini بحال 25. بالنسبة للخوت هنايا انتهينا من العمل ديال الفوق. بالنسبة أنا بلا ما نسمي لكم بلي charnières راه معروفين، charnières شوية زايدين في الثمن ولكن qualité مزيانة. داكشي كيبقى اختيار ديال صاحب المطبخ. ديما الانسان يخدم بشي حاجة مزيانة كتبقى عنده ديما كتبقى عنده، ماشي باش تخدم بشي حاجة عادية ولا. الله يحسن العوان، كل واحد كيمشي على حساب الجهد ديالو. بالنسبة للخوت الفوق على les étagères كندير بالالومنيوم. بالنسبة للخوت انا انتهينا من العمل ديال المطبخ، وما تنساوش الخوت تشجعونا تحفزونا ب les j'aime و les commentaires، وقولوا لي الخوت كيفاش جاتكم الكوزينة. بالنسبة للخوت الصنادق اللي لتحت من ال potager الفوقاني زاج برونز. بالنسبة لنا فران encastré حنا اللي كنركبو هادشي كامل. بالنسبة لهداك الباب الأول حدا الفران بلاصة البوطة، هادي tiroir هنايا. بالنسبة للخوت من أحسن les tiroirs هنايا يكونو كبار شوية، مثلا إلا قسمتيهم على 4 غيجيو صغار بزاف وما غادي ما تستافد منهم والو. كاينين double porte هنايا تحت من لافابو. هنا عندنا الشبكة ديال العطرية. بالنسبة للشبكة ديال العطرية كنخدمها فيها 4 سكات بومبا كتكون مزيانة. هنا les soufflets بالزاج bronze و les anti-gris في ال noir، الصراحة كيجيو مزيانين حيت عندنا الرخامة في ال noir. Les étagères كلشي بالالومنيوم مكاينش العود. بالنسبة les tiroirs هنايا راه درتهم les tiroirs هنايا درتهم بالعود latté. العود latté كيكون مزيان على حساب ال client، كاين اللي كيقولك دير ليا ال latté، كاين اللي ما كيقولك والو كنديرو ليه ال latté. بالنسبة هنايا درت ليه ال latté، راه عارفين اخوت الثمن ديال ال latté راه زيد شوية، قليل اللي كيديرو في المجورة، قليل واحد النسبة قليلة اللي كيديروه في المجورة، كيديرو ال latté في المجورة. مثلا ال client راه كاين اللي كيستاشر معاك باش كيعرف، من حقه يعرف شنو غادي دير، ماشي مثلا تفاهم مع المعلم وما عارف شنو غادي يدير في الاخر بدا تقول لي لا لا، تفاهمتي معاه ثمن ناقص راه يدير لك سلعة ناقصة راه باينة، ماشي مثلا تفاهمتي معاه ثمن مزيان وغيدير لك سلعة ناقصة راه لا، خاصك تعرف شنو باغي يدير. تحية لكم الخوت كاملين، الله يسهل عليكم. وما تنساوش الخوت تخلوا لي commentaire زوين باش تحفزوني ان شاء الله نلوح لكم ديما الجديد باش الانسان يعرف. انا ما كنبغيش نحط les détails كاملين ديال الالومنيوم les accessoires. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.